حبيبه، توحشتك بزاف. حتى انا بابا. غيتا لاباس؟ كي بقيتي؟ تكالميتي شويه؟ ماشي سوقك كي بقيت. علاش كتهضري معايا بحال هكا؟ شنو درت لك كاع؟ انت ماشي normal هادشي كامل اللي درتي وكتسولني كي بقيت وعندك لوجه باش تهضر معايا. خباك بعد المرات كنقول خصك تشوف un psy. يلا بنتي، يلا يلا مشي. بغيت نبقى مع ماما. ماما غادي تدخل la clinique وانت ما عندك ما تبقاي ديري تما. يلا مشي. حبيبه سيري عند تاتاك، شوفي خلي معاك البنت. البنت الا بغات تبقى غادي تبقى، حيت انا امها وعندي الحضانه ديالها، وباش تكون في خبارك غنجمع بناتي معايا بجوج. غيتا انا راه عارفك وليتي كتكرهيني، راه فاش عيطت للبوليس راه ما كنتش ناوي ناديك، انا راه غير الغيره اللي عمات لي العينين وخلاتني ندير داكشي، وتعصبت فاش شفتك مع امين، وراه حتى انا الطلاق صعيب عليا. لا والله العظيم انت مريض، دير فيها l'homme parfait وكتعطي النصائح للناس وانت براسك خصك اللي يعاونك. بعض المرات كتجيني بحال schizophrène وكتهضر لي على الغيره وعلى الطلاق، ونسيتي راسك بلي انت اللي درتي هادشي كله، انت اللي بديتي وانت اللي وصلتينا للطلاق، وفي الاخر جاك صعيب. ما غاديش نجاوبك حيت من حقك تقلقي. شوفي غيتا انا راه بغيتك تسامحيني، والبنات راه ما غاديش نفرقهم عليك، انا غادي نخوي الدار وجي ليها وقت ما بغيتي وعيشي مع بناتك. عندي شرط واحد، ما بغيتش نبقى نشوفك مع امين. انا ندير اللي بغيت ونشوف اللي بغيت وقت ما بغيت، حيت انا وياك ما بقات بيناتنا حتى شي حاجه، وعندك حسابك دير فيا خير. انا وبناتي الدار ديالنا بجوج شريناها بجوج، من حقي نكون فيها. وباش تعرف انا غادي ندوز للدار ناخذ حوايج كنزي، وعافاك ما بغيتش تبقى كدور حدايا. والله يهديك، هادشي اللي غنقول لك.